السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من خلال هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا واحد البرنامج اللي هو مهم في التصوير ديال شاشة الحاسوب، وكذلك تصوير مثلا حصة درس باستعمال فقط واحد الدوكيمون PDF. بحال مثلا أنا عندي هاد PDF، هذا عندي هاد الدرس باغ إكزومبل، بغيت ندير واحد الحصة ديال نشرح فيها هاد الدرس هذا والمحتوى ديالو. و يمكن ليا نستعمل مثلا النقرة ديال لا سوري ونشرح ونتبع المراحل كاملة ديال الدرس. غنقدم لكم واحد الحل عن طريق واحد البرنامج اللي هو مجاني، يمكن لكم تيليشارجيوه من الموقع الرسمي ديالو. نمشيو لجوجل. هذا البرنامج سميتو OBS Studio بهذا الشكل هذا. إذا غادي نمشيو ديريكتومون للموقع. هنا مادام غادي تانستاليوه في الحاسوب ديالكم، هنا تختاروا لا فيرسيون اللي هي مخصصة للويندوز، ثم من بعد الحجم ديالو فيه 70 ميغا. من بعد غادي تحاولوا تكليكوا على اونريجستري. بعد ما ديروا التحميل ديالو تتبعوا المراحل ديال الانستالاسيون ديالو. ابخي الانستالاسيون كتلقاو واحد الراكورسي في البيرو، ولا تمشيو مثلا في الديماراج تلقاوه مثلا في بلاصة. هنا مثلا نلقاو OBS Studio في بلاصتو، في حالة ما خرج الراكورسي ديالو في البيرو. هو OBS Studio، وغنكليكيو عليه ولا نكليكيو عليه ديريكتومون من الراكورسي ديالو اللي في البيرو بهذا الشكل هذا، والواجهة ديالو على هذا الشكل. ننتظر حتى ظهور الواجهة، ثم بعد ذلك غادي نشوفوا كيفية الاشتغال بهذا البرنامج. البرنامج هذه هي الواجهة ديالو. هاد البلاصة هادي شنو كنديرو فيها، هي اللي كنديرو فيها الخدمة ديالنا، وهذا لابيرسو ديال الخدمة ديالنا كيفاش خاصها تبان. وهنا كاين هاد البلاصة ديال لي سين. مثلا أنا غندير واحد، نقدر ندير مثلا في لا فيديو مثلا واحد لا سين ولا مثلا دو سين. نشوفو كيفاش. مثلا ديجا كتكون وحدة بار ديفو، بغيت نزيد أنا الثانية باغ إكزومبل، ونزيد باغ إكزومبل الثالثة، وكتكون واحد لا ترونزيسيون من سين لسين على هاد الشكل. إذا أنا مثلا لا السين الأولى خصني نديفينيها. أول حاجة شنو خاصني فيها؟ خاصني الصوت ياك ديال مثلا ديال الميكرو اللي كنستعملو، أو بعض المرات كنحتاج حتى الصوت داخل الحاسوب. مثلا ندوز مقطع من فيديو من الحاسوب، أولا مثلا مقطع موسيقي MP3 إلى غير ذلك من الحاسوب. إذا حتى هي كندخلوها في هاد السين. بغيت شنو غادي نصور، واش إن فونيتر مثلا. هادشي كامل كنديرو ان دوبل كليك على هاد السين هادي، كنمشيو لهنا وكنلقاو مجموعة من الاختيارات. أول حاجة اللي هي ضرورية مثلا، أنا مثلا غنستعمل الميكرو ضروري، كنكليكي عليه ياك. كنختار مثلا حسب شنو هو متوفر عندي. مثلا غادي ندير هاد لو شوا هذا، وغادي نكليكي بحال هاد الشكل هذا. باقي حد الساعة باقي ما عنديش. أنا نردو البال هاد ميلونجور الأوديو واش خدام ولا ما خدامش. باقي هاد الساعة ما بان حتى شي حاجة. ثم إلا كنت غنستعمل مثلا صوت داخل الحاسوب شي فيديو أولا كذا، خاصني نكليكي على هادي ضروري، نخليوها بار ديفو. أولا نختار حتى هي بحال كيما اختارينا بالنسبة للكابتور أوديو. أنا مثلا بغيت مثلا شنو هو المشهد اللي غادي نصورو مثلا. باش غنستعن ان كابتور دو فونيتر باغ اكزومبل. ان كابتور دو فونيتر مثلا غنختار هادي. مثلا أنا ما بان ليا حتى شي. غادي نشوف الاختيارات اللي عندي. كنشوف هنا باقي ما بانوش هادوك اللي حليتهم. ديجا نكون حال داكشي اللي بغيت. مثلا أنا بغيت هاد لاباج، وبغيت مثلا هادي ياك. بغيت مثلا بحال هكا بحال هاد الشكل هذا خاص تبان ليا. غادي نحلها أولا باش تطلع الفوق بحال هاد الشكل، وغادي نرجع للواجهة ديال
ديال البرنامج، غنكليكي على compatibility multi-carte graphique ياك، وغادي نمشي لهاد الاختيارات هادو. دونك هاد الساعة باقي مبانش. شنو غندير انولي، وغادي نعاود ندير دوبل كليك هنا ونشوف ديك الساعة ها هي دابا بانت. ياك هنا تلقاو شاشة سوداء. باش يمكن ليا نحيد هاد الشاشة السوداء يبان ليا هاد الكونتوني، دونك غادي نجي عاوتاني هنا ندير compatibility multi-carte graphique بهاد الشكل هذا. هي بانت سي بون مزيان. وهنا كندير غوديمونسيوني هاد لافون كيفاش غتبان ياك. ها هي مثلا بغيت انا غير هاد، مبغيتش هادشي كامل، بغيت غير هاد البلاصة هادي مثلا. دونك انا شنو خاصني ندير بحال هكا. دونك غادي نزومي هنا، دونك غادي نجبد هذا شوية بحال هكا حتى كيبان داكشي اللي بغيت ياك. وكندير دوبل كليك عليها هنا ياك. ها هي دابا كنشوفو نرجعو للمود باش يكون عندي مود ستوديو. داكشي اللي غادي خدام فيه هو مثلا الا بغيت مازال ندير نزيد نقادها مزيان هي. لا مثلا اهي هادشي اللي مثلا هادشي دابا اللي بغيت يبان في لا فيديو ديالي. كنعاود نرجع نكليكي على مود ستوديو باش نرجع كيف ما كانت. دونك هذا هو لابيرسو ديال هكا غادي تبان لاباج في لا فيديو. ثم هنا كنلاحظ ياك، لاحظوا معايا هنا. دونك لحد الساعة باقي كاين عندي مشكل في الصوت. باقي هنا ما كاينش الصوت. دابا الا حتى صوت لا فيديو ما غيخرج ليا الصوت. دونك غادي نمشيو للبروبريتي. دونك غادي نديرو بحال هاد الشكل هذا. نعاود نختار في الاعدادات ديالي ثم نديرو دبل كليك هنا. دونك كنلاحظو حتى شي حاجة ما كايناش هاد الساعة. حتى هنا نفس الإشكال. نجي عاوتاني هنا نغير في الإعدادات. ها هي دابا خدمة. دونك دابا هو خدام الميكرو ديالي. لاحظوا معايا راه خدام ياك. لا طوناليتي كل ما درت لا طوناليتي د الهضرة دونك لا تي بي كيتزاد، لا فريكونس كتزاد. ثم هادي لا السين الأولى، المشهد الأول مثلا اللي كنحتاجو ياك نديرو. ثم خاصني المشهد الثاني ياك. غادي نجي هنا اشنو غندير فيه، غنديفيني لا ميم شوز. دونك غادي ندير ميكرو محتاج صوت داخل الحاسوب حتى هو راه غنديرو. غادي نزيد هذا حتى هو الا غنحتاجو. مثلا غنحتاج مثلا نشرح شي حاجة في شي باج ويب مثلا غادي نزيدها بهذا الشكل هذا. ان نافيغاتور ياك. الا بغيت مثلا ان نافيغاتور دونك غادي ندير لو ليان ديال السيت. انا مثلا غندير السمية ديال السيت. سينو دونك الا بغيت منستعملش هادي غنحيدها كومبليتمون ياك. ثم غادي نزيد اون فونيتر. الفونيتر اللي غندير فيها داك النافيغاتور مثلا كابتور دو فونيتر بحال هكا. غادي نجي هنا كتلاحظوا باقي ما بان حتى شي حاجة. غنختار دابا اشنو غادي ندير. دونك نقلبو عليه. دونك هاد الساعة ما بانش ياك. نعاودو نديرو انولي، نديرو عاوتاني كابتور دو فونيتر ونقلبو عليه. ها هو كاين ولكن ما بانش. عاوتاني نديرو كومباتيبيليتي ملتي كارت جرافيك باش يبان. ها هو بهاد الشكل هذا سي بون مزيان. ونغوديمونسيوني عاوتاني بهاد الشكل هذا وندير دوبل كليك هنا ونشوف لابيرسو كيفاش غتبان لاباج ديالي. انا مثلا عندي هاد الدوكيمون هذا محتاج مثلا نستعمل كاميرا ديالي ياك. اشنو غادي ندير، غادي اجوتي، غادي نمشي لهنا نزيدها. فين هي؟ ها هي بريفيريك دو كابتور فيديو ياك. دونك انا عندي مشكل في لاكام
ياك اشنو غادي ندير؟ هادي دابا انا محتاج مثلا غادي نبان في لا فيديو مثلا غادي نسقرها ياك. الا كان مثلا غادي ندير كابتور مثلا كابتور فيديو بوحدو مثلا، الا غنصور مثلا انا براسي ولا شي حاجه مثلا فيها الطابلو ولا كذا، راه خصني ندير اون سين بوحدها ياك. غنحيدو هادي وغنديرو غير كابتور مثلا باش تبان بوحدها. دابا الا كبرت هذا مبقاش ديك لاباج الاولى غتبان، لاباج الاولى ديال داك الدوكيمون متبقاش تبان، غتبان غير هاد ليماج هادي اللي غتبان. بغيت نزيد ان اوتر دوكيمون مثلا هنا، غادي نحاول نزيد كابتور دو كابتور مثلا دو فونيتر، نزيد واحد الدوكيمون نصغرو مثلا. الا بغيتو يكون هنا مثلا في هاد الجهة هادي راه تنديرو. سينو مثلا انا محتاجش الكاميرا دونك غادي نحيدها، ندير بحال هاد الشكل هذا بوطون droit وندير سوبريمي نحيدها. بغيت نزيد اون اوتر سين مثلا ياك، غادي نعاود نديفيني مثلا انا مثلا محتاج كابتور دونطري هو. دونك نختار عاوتاني الاعدادات ديالي ديال الميكرو هي مثلا محتاج مثلا اوديو مثلا في الحاسوب مثلا، شي حاجة عندي ديجا في الحاسوب دونك كندير بحال هاد الشكل هذا. و مثلا غادي نديرو كابتور دو فونيتر ياك، عطيني بحال هاد الشكل هذا كابتور دو فونيتر. انا مثلا غادي نختار هذا اللي عندي في الحاسوب بحال هاد الشكل هذا، دونك غنمشي ليه سميتو نعم دونك سميح. دونك باقي مكاينش عندي هنا، دونك نعاودو نديرو انولي إلا مبانش، غادي نعاودو نحلو هاد الدوكيمون هذا سي بون. نديرو دوبل كليك هنا باش يبان عاوتاني. ها هو دابا هو هذا كزورنا بحال هاد الشكل هذا سي بون مزيان. ولكن كنلاحظو ان باقي مبانش هو. وكنديرو عاوتاني كومباتيبيليتي ملتي كارت غرافيك بهاد الشكل هذا سي بون. وغنديرو دوبل كليك هنا باش نشوفو لابيرسو كيفاش غيبان ياك. هنا الشكل هذا تنديرو هكا ونديرو دوبل كليك باش نشوفو لابيرسو واش غادي يبان سي بون مزيان. انا دابا غادي نستعمل هاد تروا ديال لي سين ياك، وغادي ننتقل من هذا لهذا. مثلا غادي نشرح هنا وغنستعمل هذا اولا باش شرح هذا البروغرام هذا لابليكاسيون، باش نكتب باش غير نشرح شي حاجه مثلا ولا شي في الدوكيمون كنعاود نديفلوبي كنكتب غير بلا السوري ديال البيسي. كنشوفو دابا نشوفو كيفاش كنديرو هاد لا ترونزيسيون. يعني حاولوا تلاحظوا معايا. دونك انا مثلا غادي نبدا لونجسترمون ديالي، مثلا نبدا بهاد لاباج هاديك مثلا. غادي نجيو هنا باش نديماريو لونجسترمون، غنجيو لهنا كاين نديرو ان دوبل كليك حتى يبان لابيرسو هنا ياك، حتى يبان هذا في لابيرسو. عاد نبدا وندير ديماغي. ها هو دابا لونجسترمون غنبدا ديريكتومون. دونك غادي نمشي ديريكتومون للدوكيمون غنبدا الدرس ديالي نشرح définition et propriété, soit U et V de vecteurs de l'espace, A et B, ces trois points tels que U égale AB, UV égale AC, etc. وانا غادي وتنشرح الدرس ديالي سي بون. دونك حتى كنسالي. مثلا انا مثلا وصلت هنا محتاج مثلا غادي ندوز نشرح شي حاجه هنا، غنجي هنا ندير ان دوبل كليك ونعاود نرجع لهذا ونشرح داكشي اللي غادي نشرحو باغ اكزومبل ياك. وانا محتاج ندوز مثلا لهاد لاسين الثانيه نشرح مثلا شي حاجه في شي سيت ويب مثلا، راه تنرجع ندير ان دوبل كليك هنا في هاد لاسين حتى تنتاكد راه لابيرسو بان لي هنا، عاد تنبدا نهضر ونشرح. ولكن تنهبط هذا كنمشي ديريكتومون لهذاك الموقع مثلا تنشرح عاوتاني كندوز حتى كنوصل مثلا تنلقى راسي غادي محتاج نرجع لاباج الاولانيه. كنجي هنا كندير ان دوبل كليك هنا
لاحظوا معايا، وكنعاود نرجع للدوكيمون وكنشرح عادي. غادي مثلا حتى كنسالي مثلا أنا محتاج عاوتاني نمشي لاباج هذا، كنطلع ديريكتومون كندير ان دوبل كليك حتى كيبان. لاحظوا معايا حتى ما ندير حتى شي حاجة، منمشيش للدوكيمون حتى كيكون عندي لابيرسو لا، حتى كيبان هذا وكنرجع. هذا كيكون داكشي بالزربة، وكنمشي نشرح ديال عادي هكا بحال هاد الشكل هذا. سي بون مزيان. تما فاش كنسالي دونك سي بون مزيان. اشنو غادي نديرو؟ غادي نديرو اريتي ياك لونجيسترمون. اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي ديريكتومون لهنا، غادي نمشيو ديريكتومون افيشي لي زونغيسترومون. لي زونغيسترومون دونك هنا فين تيتلاحو هاد لي زونغيسترومون غادي نلقاو هنا لا دات كاينة ديال الفيديو، وكاين الساعة كذلك ها هي. نشوف كيفاش نعاود نونجيسترمون هذا ديريكتومون. دونك غادي نمشي ديريكتومون للدوكيمون ونبدا الدرس ديالي نشرح. ديفينيسيون غادي يبان هكا دو فيو ابي. محتاج شنو هاد الترانزيسيون دابا باش تبان الترانزيسيون من الدوكيمون ديال دون كليك بحال هاد الشكل هذا. نرجع انا محتاج عاوتاني نمشي لاباج هذا، كنطلع ديريكتومون ومن بعد يمكن لك تصيفطو مثلا في لاشين ديالك اليوتيوب اولا عبر الواتساب. وكنشكركم على حسن الانتباه ديالكم. نتمنى تستافدوا من هذا الفيديو، وما تنساوناش في التعليقات دونك الا كانت شي حاجه نضيفوها لتتمه الشرح ديال هذا البرنامج اللي هو رائع جدا. وشكرا لكم على متابعتكم لهذه الصفحه ولا لهذه القناه.